وصفتنا لليوم خبز الحليب الحلو بطريقة جدا سهلة وجدا لذيذة يا جماعة، طعمها قطنة، لازم تجربوها. احتجت لكوب من الحليب الدافي، أضفت عليه ملعقتين سكر وملعقة خميرة، ربع كوب من الحليب المكثف المحلى والبيض والفانيلا. هقلبها وبعدها حضيف عليها الدقيق بالتدريج وأعجنها. بعدها حضيف عليها 50 جرام من الزبدة وأكمل عجن لحد ما تتكون معايا عجينة ناعمة وطرية. هسيبها ترتاح ويتضاعف حجمها. بعدها حبدأ أشكلها بهذه الطريقة، أفردها على سطح مدهون بالدقيق وألفها بهذا الشكل وأقفل الطرف وأقسمها. هنزلها في صينية مع ورق الزبدة وأدهنها بخليط البيض مع الحليب وأسيبها ترتاح 10 دقائق وأدخلها الفرن. بهذا الوقت هجهز زبدة وحليب مكثف محلى، حدهنها بالخبزة بعد ما طلعتها من الفرن بهذه الطريقة. طبعا ما أوصف لكم طعمها وريحتها، وبالعافية عليكم، لازم تجربوها.